الكون، الكون كالبستان. معكم الشاعرة ريهام عاطف. انظر، انظر إلى الدنيا، تراها نخلة وجذورها أخلاقنا كالنسر. وبذورها تتساقط الأجيال من بذر نخيل ماؤه من صبر. فلنترك الماء الهواء قلوبنا بنقائهم يبدو لنا من زهر. أصل العلاء بجذر أرض ثابت أغصانه تعلو السحاب بفخر. عطر النبات يفوح بين جماله شوك، فقد تأتي الجذور بشر. عش اليمامي على النخيل الخوف من بشر يخون الود من دم غدر. فالكون كالبستان، بسمة زهرة وجهنم الأزمان من يدي وزر.